السلام عليكم. نتمنى تكونوا مزيانين. دونك مور ما صوبنا لي فيش بيرسونيل ندوزو لو بلان دو باي. الوغ بلان دو باي غادي نحتاجو فيه لي روبريك اي لي كونستانت. الوغ شنو اللي كيبان لي ديريكتومون في البلتان دو باي هو لي روبريك، مي لي روبريك كيحتاجو لي كونستانت في لي كالكول ديالهم، حيت لي كونستانت ما كيبانوش في البلتان دو باي. تقد تكون عندي الكونستانت فيها لا فالور اكزاكت اللي باغي انا، ولا فيها لو مونطون اكزاكت اللي باغي انا، ولكن ما يبانليش في البلتان دو باي. خصني نعطي داك لو مونطون افيكتيه لهاد لا روبريك وعادي قد يبان لي. داكوغ، دونك سي بور سا نبداو بلي كونستانت هما الاولى، حيت غادي نحتاجوهم في لي روبريك. ابخي ندوزو لي روبريك نصوبوهم ان شاء الله. الوغ لي كونستانت اللي نقدو نحتاجو، بعدا نشوفو شي وحدين خصهم يتموديفياو عندي ديجا في اللوجيسيال. الوغ نمشيو ليست كونستانت. دونك شي وحدين خصهم يتبدلو، بحال قبيله هضرنا على البلافون سيكوريتي سوسيال، نقدروا نجيو لهنا نموديفيوه. فوالا هو هذا. دونك لو بلافون كلشي كيعرف هو 6000، نديرو هنا 6000 درهم. اوكي، دابا نحتاجوه من بعد، حنا صوبنا دابا لا موديفيكاسيون اللي نحتاجو فيه. ولا نسينا شي حاجه في لو مومون ديال الكرياسيون ديال لي روبريك نقدروا نموديفيو، ماشي مشكل. دونك عندي هذا. شنو اخر غنحتاج؟ غنحتاج بون غنحتاجو باغ اكزومبل نكرييو لا بريم لي زالوكاسيون فاميليال. اوكي، الوغ لي زالوكاسيون فاميليال باش نحسبوهم شنو كنديرو؟ كيكون عندنا شنو كيكون عندنا. دونك كنكتبو هنايا شنو كيتحتاج ونخدمو به. الوغ قد يكون عندنا 0 اونفون، الا ما كان عندي حتى شي اونفون بيان سور غيكون عندي 0 في لو مونطون. الا كان عندي ان اونفون اسكوز غادي يكون عندي 300 درهم. داكوغ، الا كانوا عندي 2 اونفون غتكون 600 درهم. كانوا عندي 3 اونفون غتكون 900. دونك ثلاثه الاولى كنتخلصوا عليهم 300 درهم الواحد، وثلاثه اللي موراهم 36 درهم الواحد، يعني في التوتال 6 فوق 6 كتخلص هي بالثمن، هي بالاخر بلو مونطون ديال 6. داكوغ، الوغ غنديرو لو 4 مثلا. الى عندي 4 ديال الدراري غتجينا 936. لو 5 972. لو 6 اي لو ديرنيي غتكون عندنا 1008. دونك هنايا راني كنزيد 36 وهنا كنت كنزيد 300. الوغ كما كتشوفوا هنا عندي واحد لاكري كنخدمو بها ولا ديال لي ترونش، يعني عندي لي ترونش على حسب شحال ديال لي زونفون عندي غادي ناخد المونطون هنايا. داكوغ، دونك اللوجيسيال علاش غادي نديرو له لو تيست؟ نتيستيو على لو نومبر دونفون ا شارج. دونك لو نومبر دونفون ا شارج ديجا عندي هنا في واحد لا كونستانت، شفناهم راهم كاينين لتحت، بهم غادي نخدمو، وعلى حسب داك لو نومبر دونفون ا شارج غادي نديرو ان مونطون من هادو. داكوغ، دونك اون فا كريي لا كونستانت. ما عنديش هنايا، كنديرو بوطون دروا كريي كوم سا، نشوفو كيفاش كيتكرياو لي كونستانت. دونك كوم فويي هنايا لي تيب لي عندي بزاف. الوغ حنا نحتاجو دي ترونش، دونك كنديرو ترونش. داكوغ، ونديرو اوكي. الوغ انا لو كود ديال لا كونستانت نديرو له هنا الو فام سويت زعما داك لو نون اللي غنعطيو لا كونستانت، وهنا نديرو الوكاسيون فاميليال. داكوغ اسيدي. الوغ لا باز دو تيست على منها نتيستي باش نلقى لو مونطون على لو نومبر دونفون ا شارج. ندير ام بي باش ندير هاد لي بوين يخرجني ديريكت فيهم. دونك كاين لو نومبر دونفون دي سالاري وكاين لو نومبر دونفون ا شارج. انا بغيت لو نومبر دونفون ا شارج. فوالا، حنا غنتبازاو على هاد في لو تيست على هاد لو نومبر دونفون ا شارج، وهنايا كنختار واش انفيريور ايكال سوبيريور ايكال، حيت سيت ان تيست. غنقولو له سي لو نومبر دونفون ا شارج انفيريور ا شنو يعطيني في لا فالور. دونك كنزيد هنا انسيري دي لين باش نخدم بهم كما درنا هنايا في نوتر اكزومبل. دونك انفيريور باش نبداو بلو مونطون 0. لو مونطون 0. داكوغ،
الوغ لو مونطون زيرو يعني شحال خصو يكون عنده انفيريور شحال ماشي انفيريور زيرو انفيريور 1 حيت انفيريور ستريكتومون يعني الا كان لو نومبر دونفون انفيريور 1 يعني هي زيرو غادي يكون في المونطون زيرو الا كان لو نومبر دونفون انفيريور ا 2 مي سوبيريور ايكال ا 1 معناتها واحد دونك شحال غادي يكون عندي دونك قلنا الا كان لو نومبر d'enfants à charge inférieure à 2 mais supérieur ou égal à 1 يعني عندي واحد alors la valeur اللي غتكون عندي 300 هنا الا كان لو نومبر d'enfants à charge inférieure à 3 يعني جوج حيت هنا عندي supérieur ou égal يعني راه كتساوي جوج دونك الا كانت جوج 600 inférieur à 4 اللي هي 3 غادي تكون 900 inférieur à 5 يعني 4 936 نزيد une ligne inférieur à 6 اللي هي 5 972 و supérieur ou égal à 6 يعني من 6 للفوق صافي ما غاديش نحبسها هنايا هي supérieur ou égal à 6 الا كان لو نومبر دونفون من 6 للفوق غتكون 1008 سواء 6 ولا 7 ولا 8 ولا شحال ما كان داكوغ دونك حنا كرينا لا كونستونت اللي غادي نحتاجو دونك هاد لا كونستونت نقد نعيط لها في لي روبريك وغادي تعطيني هي ان مونطون من هادو على حسب لو نومبر دونفون شارج اللي عند داك لو سالاري حيت لي روبريك ولا لي كونستونت كنكريوهم اون فوا بور توت ديما واللي سالاري كاملين سي بون اوكي دونك هادي بارمي لي كونستونت اللي نحتاج نشوفو دوطخ كونستونت نقدو نحتاجوهم مثلا نشوفو الا بغينا نديرو لا بريم d'ancienneté d'accord سيدي alors la prime d'ancienneté كي كنحسبوها هي نجيو لنا ايكال كيكون عندي ان طو فوا اون باز داكوغ دونك داك لو طو بيان سور كيكون على حسب لونسيونتي قد يكون 0 5 10 15 20 25 دونك لو طو ماشي فيكس على حسب شحال عندنا د لونسيونتي و la base qui connaît le salaire de base plus les heures sup. Donc, quand je mets le salaire de base et les heures sup. Bien sûr, cette formule de calcul غادي نديروها حنا في la rubrique, mais si نشوف لو طو واش عندي ونشوف هاد السالير دو باز و لي زور سيب واش عندي. الوغ لو طو غنشوفوه هو الاول واش كاين نورمالمون عندي هنايا اونسيونتي سوسيتي دونك هاد لونسيونتي سوسيتي راه عامره فيها لونسيونتي ديال لا سوسيتي ديال شاك سالاري على حسب لا دات دونسيونتي اللي درنا حنا درنا لا دات دونسيونتي في السالاري هنا لو طو دونسيونتي دونك لو طو هنا يكون ترونش بحال هذيك اللي عتصوبنا هي ديجا كاينه طو دونسيونتي دو سالاري هما عطينا الكود وكيتبازاو على لونسيونتي اللي دوينا عليها عاد دابا اوكي وغنديرو لا ميم شوز دونك بالنسبه للونسيونتي حتى هي فيها ان باريم كنخدمو به انسيري هنايا لينين الوغ فوقاش كتكون زيرو هنايا الا كانت ما عندكش لونسيونتي يعني عندك لونسيونتي قل من عامين هنا كنخدمو بلي موا دونك انفيريور ستريكتومون 24 موا ما حدك مازال ما وصلتيش 24 موا راه عندك زيرو عندك اسيدي واخا نبداو بلي طو عندنا هنا 5 10 15 20 25 هادو هما لي طو اللي كاينين الوغ الا كان صغر من عامين غيكون عنده زيرو كان من عامين ل5 سنين يعني من 24 ل 60 موا غتكون عنده 5% اوكي سي ان طو هذا يكون عندي في التالي واخا من 5 سنين ل 12 عام جو كوا 12 144 حيت كنخدمو بلي موا من 12 عام ل 20 موا باردون من 12 عام ل 20 عام يعني 20 هي 240 موا من 20 ل 25 هي 300 موا و بليس دو 25 كون يعني من 300 شهر للفوق هي سوبريور على 300 كتكون 25 فلوطو هذا ستانطو هو هذا اللي هنايا هو هذا داكوغ بيان سور من بعد نشوفو فين نحتاجو هادشي حتى نوصلو لي روبريك حنا بالانيس بقينا دابا بلي كونستونت حيت غنحتاجو هادشي في لي روبريك ديالنا دابا نشوفو واخا نديرو اوكي حنا صوبنا لا كونستونت كما كتشوفو مزيانه فيها لي طو يعطينا هو ان طو على حسب هاد لونسيونتي هاد لونسيونتي كتكون عندي داخله في السالاري هي هادي اللي كنديرو هنا في الفيش بيرسونيل كما شفتو بحال دابا هاد لافيش كنجي لهنايا
ها هي عندي لونسيونتي محسوبه بار موا. فاش كندير لا دات دونسيونتي كيحسبها لي راسو، دونك بوحدو كيحسب لي هادشي. دابا نزيد هاد لا كونستونت اللي عندي هنا اللي هي سالير دو باز بلس لي زور سيب. الوغ سالير دو باز عندي كاين في الكونستونت ماشي مشكل، مي لي زور سوب ما عنديش، دونك هاد لي زور سوب خصني حتى هما نصوبهم في الكونستونت. الوغ باش نحسب لي زور سوب شنو كندير؟ دير 25% باغ اكزومبل. اش كنديرو؟ هو لو نومبر دور فوا السالير اورير، يعني لو طو اورير شحال كنتخلصو للساعه، فوا لو طو اللي هو هذا. داكوغ، دونك هذا بالنسبه لي زور سوب اون جينيرال نورمالمون هكا كنحسبوهم. دونك لو نومبر دور فوا سالير اورير فوا لو طو. الوغ كيتشونجا لو طو على حسب واش 25 ولا 50 ولا 100، غادي تشونجا لي لو طو. سالير اورير ديما لو ميم، لو نومبر دور على حسب شحال يخدم هاد السالاري. الوغ غنكريي انا 3 كونستونت، وحده فيها ديال 25 وحده فيها ديال 50 وحده ديال 100. داكوغ، بيان سور لو طو غادي تشونجا من كل وحده فيهم. هنا ان 25، هنا ان 50، هنا 2، و حتى لو نومبر دور غيتشونجا لي سا ديبون شنو عندي. الوغ نجيو نكريو هاد لي كونستونت هما الاولى، كريي وغنديرو كالكول. دونك انا شونجينا لو تيب، قبيله درنا ترونج، دابا نديرو كالكول ونسميوها اش اس 25 اور سوب 25 وكنحسبوا لي دور. الوغ لو نومبر دور انا ما عارفوش، دونك منين ما كنكونش عارفو بيان سور عندي هنا واحد لا كونستونت سميتها هنايا اش اس 01، هما لي زور سوبليمونتير 125%، كنخدم بها كنديرها هنايا. وحتى للتالي حتى كنجي نامبريمي بولتان دو بي، عاد كندير لو نومبر دور ديال شاك سالاري، عاود لو موا بروشين عاود لا ميم شوز، كندير لو نومبر دور دو شاك سالاري. دونك داكشي علاش ما كنديرش هنا لو نومبر دور، كنخليوه حتى للتالي وكنخدمو بهاد لا كونستونت هادي فوا سالير اورير. سالير اورير حتى هو عندي هنايا ديجا كيتحسب راسو، سالير اورير شتيها كيتحسب راسو. ملي كيجي هاد السالير اورير كيشتنا هو سالير دو باز دو شاك سالاري وكيقسمو على لورير سوسيتي اللي هي 191. دونك سالير دو باز عندي ديجا كاين، ولورير سوسيتي ديجا دخلت 191. دونك اللوجيسيال بوحدو كيعرف الفورمول ديال سالير اورير ايتيكال سالير دو باز مقسوم على اورير سوسيتي، وغادي يلقى لنا شحال هو سالير اورير، يعني شحال كنتخلصو للساعه، فوا لوطو. الوغ هنا 25 كندير 1.25 سي بون. دونك كوم سا حنا صوبت لا كونستونت ديال لي زور سوب دي 25%. لا ميم ميثود غنصوب لي زوطخ اللي بقاو لي. الوغ اش اس 50 اور سوب 50، هنايا اش اس 02 اللي شفتو هي هادي ديال 150 فوا سالير اورير فوا لوطو 1.5. داكوغ، ونزيد لا تخوازيام كونستونت اللي هي اش اس 100. الوغ هنا غنخدمو هاد لا كونستونت اش اس 03. نقدر نبدلها السميه الا بغيت، نحطها 100 هنايا ما عنديش مشكل 100%. اوكي pardon 200. Voilà. HS03 fois salaire horaire fois 2 حيت كندوبلو بيان سور هادشي. اوكي، الوغ دابا كيما شفتو انا صوبنا هاد لي 3 كونستونت. دابا شنو بقى لي؟ لا كونستونت الرابعه غنجمع فيها كلشي، salaire de base et les heures sup. الوغ غنديرو كريي حتى هي كالكول salaire de base heure sup ونسميوها salaire de base plus heure sup. الوغ غنديرو salaire de base راه عندي سميتو سال باز هو هذا salaire de base plus HS 25 ها هي هادو اللي عاد كرييت بلس
HS 50 on vérifie ديما la constante واش هي هذيك plus HS 100 دابا انا جمعتهم كاملين في هاد لا كونستانت كوم سا نكلي نخدم هاد الكونستانت في لي كالكول ديالي في لي روبريك في الاساليب دو باز ولي زورسوب كاملين اوكي دونك كيما شفتو حنا جربنا كرينا كونستانت تيب كالكول و تيب ترونش وموديفينا واحد لا كونستانت ديجا كانت عندنا الوغ هكا كنكرييو لي كونستانت و جو بونس هادو هما لي كونستانت اللي غنحتاجو وإلا احتاجينا دوطخ كونستانت غنجيو نكرييوهم. الوغ دابا عندي لي دوني باش نصاوب لا بريم دونسيونتي عندي لوطو كونستانت ديال لوطو وعندي كونستانت ديال salaire de base et les heures-cibles. Donc jusqu'à maintenant, on a les constantes. Merci pour votre attention et à la prochaine, Inch'Allah.